عبر حسابها على موقع التدوين المصغر تويتر: اليوم لا أدري كيف ستكون أيامي بدون ملجأ الدعاء، لولا الشعور برفقة الله ولا لوحي الله في كل مشقة، لولا الحديث معه في المنافذ، لولا استشعار لطفه بأدق التفاصيل. وأضافت أيضا: لا يمكن هزيمة من كان سلاحه الدعاء وكان عزاؤه الدائم، قل إن الأمر كله لله. الحقيقة تعرضت حنان ترك لوعكة صحية، وكان آدم خطاب نجل الفنانة المتقاعدة حنان ترك قد أعلن في وقت سابق أن والدته مرضت فجأة عبر خاصية القصة على موقع انستجرام. وقال آدم خطاب: أتمنى أن أدعو لأمي بالشفاء العاجل دون أن يكشف عن تفاصيل أزمة والدته الصحية. وقبل ذلك أعلنت الفنانة المعتزلة حنان ترك شفائها من المرض الذي أصيبت به منذ فترة، وقالت على تويتر: الحمد لله وبفضله، صلواتكم أنا وأهلي بالشفاء، أشكر كل من سأل عنا وصلى من أجلنا، وأسأل الله أن يوفقنا جميعا بالصحة والعافية. وتابعت: وكل عام وكل الدنيا بألف خير، ربنا يجعلها سنة مليئة بالسعادة وهنا والرضا من الرحمن، وبارك لكم جميعا بالصحة والسعادة والأمن والأمان. وأعلنت الفنانة حنان ترك إصابة زوجها وابنها بالبرد المنتشر منذ الأيام الماضية عبر حسابها الرسمي على موقع التدوين المصغر تويتر. يعني نقول ربنا يسامحك على اللي قلتيه في المسيحيين، واللهم لا شماتة، وربنا يشفيكي، لأن السيد المسيح علمنا قال: أحبوا أعداءكم، باركوا لعينيكم، صلوا من الذين يسيئون إليكم. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وأتمنى لكم الخير، ومعانا أخبار حلوة تانية كتير كتير كتير. صباح الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير، القناة التي تعشق كل جمهورها وتعشق كل مشتركيها ومحبيها، وكل الشكر لمحبيني وكل الشكر لمحبي القناة. الحقيقة أشكر جميع المشتركين على تعليقاتهم الجيدة والجميلة، والتعليقات المحببة، والتعليقات الإيجابية وليست التعليقات السلبية. جاءنا بيان عاجل: شقيق مينا عبد السيد يخرج عن صمته بعد تأكيد الطب الشرعي بعدم وجود شبهة جنائية في وفاته، بعد مرور وقت طويل على عدم معرفة المتهمين في مقتل أو وفاة الشاب القبطي مينا عبد السيد وعدم رجوع حقه. خرج شقيقه بشوي عبد السيد عن صمته ونشر صور البيان الصادر من الأساتذة فريق الدفاع والمحامون عن أسرة مينا عبد السيد إلى النيابة العامة، وعلق عليها قائلا: بعض من تساؤلات السادة المحامين، دكتور الطب الشرعي معرفش يحدد ساعة الوفاة مع كل الإمكانيات اللي عنده، هل ده يعقل؟ كلام دكتور الطب الشرعي متناقض، ده طبيعي؟ حد يعرفنا مواسير ايه اللي تعدي شخص اطول من 170 سنتيمتر ومن يوم 24 لحد يوم 29 ما يتحللش جسمه؟ لو كان فعلا وقع في اليوم ده، اذا تكرمتم قولولنا الحقيقة. الاسباب التانية كتير، بس محتاجين اجابة للاسئلة اللي فاتت على الاقل من يوم 8 مارس لحد دلوقتي. مفيش رد على المذكرة اللي اتقدمت. نتمنى نعرف ليه كل ده. احنا بنسمع الكلام بس تقريبا ما بقاش يجيب فايدة. ونص البيان الصادر من الأساتذة فريق الدفاع والمحامون هو: تؤدي النيابة العامة دورا فعالا وفاعلا وغاية في الأهمية في الحفاظ على سيادة القانون، إضافة إلى حماية الحقوق والحريات العامة، فالنيابة العامة هي الضامن والاحترام أحكام القانون وسيادته، وهي بذلك تعمل على ملاحقة من يعتدي على الحقوق والحريات بصورة تشكل جرما وفق القانون، وتقديمه للمحاكمة وإرجاع الحقوق إلى أصحابها
دون تمييز لغني على فقير أو قوي على ضعيف أو صاحب سلطان على مواطن عادي، مهما اختلفت ديانتهم أو أحزابهم أو درجتهم. ونرى إنها تبتدي بقول الصديق رضي الله عنه: الضعيف فيكم قوي عندي حتى أرجع إليه حقه، والقوي فيكم ضعيف عندي حتى أخذ الحق منه إن شاء الله. وحتى تتمكن النيابة العامة من أداء هذا الدور الحيوي في الحفاظ على العدالة في المجتمع، فقد ضمن لها القانون الاستقلال في تشكيلها وأداء عملها، ومنحها السلطة الإشرافية والرقابية على مأموري الضبط القضائي ومحاسبتهم، لتتمكن من أداء دورها المنوط بها بكل عدالة واقتدار. ومع احترامنا الشديد لما قامت به النيابة العامة في التحقيق الابتدائي، إلا أنه هناك عدة ملاحظات وتساؤلات كان ينبغي على النيابة العامة مراعاتها بهدف الوصول إلى الحقيقة. ولقد ترقبنا عن كسب ما يدار حول ظروف وملابسات وفاة المرحوم مينا عبد السيد عطية، والتزمنا بما يحقق الصالح الخاص والعام من عدم استصدار أي بيانات أو تصريحات قد تنتج عنها ضرورة أو عرقلة لسير الإجراءات أو التحقيقات التي تجريها النيابة العامة، منتظرين الانتهاء من كافة الإجراءات لكيما تظهر الحقيقة لتلك الواقعة. وكان صمتنا بناء على قناعتنا والنيابة العامة حتى لا يحدث لغط في مجريات الأمور، وإحاطة بكافة أدلة الإثبات أو النفي عن بصر وصيرة للموازنة بينهم، ولكي يخلو الاستنتاج من التعسف ولا يخالف العقل والمنطق وطبائع الأمور. وقد تحملت عائلة المرحوم مينا عبد السيد الأسرة المكلومة بصبر واحتمال لاستظهار الحقيقة عن وفاة نجلهما، وحيث أنه من تاريخ توكيلنا بالقضية واحتراما منا السرية التحقيقات التزمنا الانتهاء من كافة التحقيقات. وإذا بنا نفاجأ مساء يوم الخميس الموافق 17/2/2022 بصدور بيان من النيابة العامة يتضمن انتخاء الشبهة الجنائية في وفاة المرحوم مينا عبد السيد، وذلك عبر موقعها على التواصل الاجتماعي، وحيث أن النيابة العامة قامت بمجهود نشكرها عليه، إلا إننا توصلنا إلى استخراج صورة طبق الأصل من التحقيقات ليس بها تقرير الطبيب الشرعي، وذلك كون النيابة العامة كانت متحفظة على إعطائنا تلك التحقيقات لسريتها، ومرفق بالقضية العديد من الطلبات الدالة على ذلك. ولما كان التأكيد على عدم وجود شبهة جنائية متسرعا، وجب علينا كفريق الدفاع عرض واستظهار بعض النقاط التي نطرحها في إيجاز، لكي تظهر بعض الحقائق التي تستوجب فحصها من قبل التحقيق، وهي كالآتي: أولا، تم اختفاء المرحوم مينا عبد السيد المجني عليه يوم الاثنين 24/1/2022 حتى ظهور متوفي يوم السبت الموافق 29/1/2022، أي ما يقرب من 5 أيام. فإذا فرضنا جدلا أنه توفاه الله بذات التاريخ وبذات المكان المعصر عليه به، أو كما هو ثبت بالتحقيقات سقوطه في بلوعات الصرف الصحي، ومع ما هو ثابت بأقوال الطبيب الشرعي بالتحقيقات عندما سئل عن الفترة الزمنية لتواجد الجثمان داخل الصرف الصحي، فكانت إجابته متناقضة في المعنى. إذا كانت إجابته معرفش، بس شكلها مش من فترة، لأنها يقصد الجثمان ما كانش منفوخ. وفي ذات السياق طبقا لأقوال الطبيب الشرعي بمحضر جمع الاستدلال عندما سئل عن مدى إمكانية الوقوف والتصور المؤدي للوفاة، فكان رد إن الوفاة نتيجة للغرق،
وكما هو معروف علميا إن محطات الصرف يكون بها غازات عامة ناتجة عن تفاعلات كيميائية بين المواد المتواجدة بالصرف، وهي تعجل بحدوث الوفاة. وبذات التحقيق أيضا بخصوص التغيرات والتورمات التي أثبتتها النيابة العامة وتواجد الجسمان لعدة أيام، فكان الرد مياه الصرف الصحي يتسرع في حدوث التعفن، والمادة الكاوية التي بالمياه تحدث تغيرات بالجلد تشبه الحروق. وهنا يخفى الدليل بالتناقض، حيث أنه لو صح تلك الوقائع لكان الجثمان في حالة تعفن كاملة لمرور أكثر من 5 أيام داخل المصرف. لو فرضنا سقوط يوم 25/2022 كما أقر بذلك الطبيب الشرعي بقوله: الصرف يسرع من حدوث التعفن. ثانيا، التشريح تم يوم 30/1/2022. لم يستطع الطبيب الشرعي بكل ما لديه من إمكانيات عملية وعلمية لتحديد موعد الوفاة، بل وأيضا نجده أخل بواجباته الرئيسية في استظهار الحقيقة عندما تناقضت إجابته، وتدلل على ذلك من محضر جمع الاستدلال المؤرخ 9/2/2022 المفرغ للتقرير الطبيب الشرعي بمحضر جمع الاستدلال المعنون. رحم الله هذا الشاب الذي سقطت كل حقوقه، والذي سقط رجوع حقه. فلتحيا مصر، تحيا مصر بكل قضاؤها وكل عساكرها وكل مواطنيها. إن الله سوف يرجع حق مينا بكل الأدلة وكل المقاييس. الله له هدف بذلك، قد يكون تأخر ظهور الحقيقة. الله يجد في ذلك شيء نحن لا نعرفه، ولكن ليس لدينا غير الصبر. معلومة طبية ومعلومة فاكهة سحرية وبسعر رخيص جدا، لها القدرة على تبييض أسنان وحمايتها من التسوس. خطورة: يمكن أن يسبب نوع الطعام الذي تتناوله تسوس الأسنان، لذا فإن اتباع نظام غذائي صحي مهم لأسنانك. علاوة على ذلك هناك بعض الأطعمة المعروفة يتسبب في تلطيخ الأسنان مثل الشاي والنبيت الأحمر. يمكن أن يساعد تفريش أسنانك مرتين يوميا باستخدام معجون أسنان يحتوي على الفلورايد، وإجراء فحوصات منتظمة مع طبيب أسنانك في الحفاظ على صحة أسنانك. ومع ذلك هناك بعض الأطعمة التي يمكن أن تلحق الضرر بأسنانك، وفي الواقع فإن النظام الغذائي والتدخين وشرب الكحول تحتوي أيضا على هذه الأطعمة تأثيرا على صحة أسنانك. كما أيضا وقد صرحت مؤسسة صحة الفم وقال إن الأمر يستغرق ما يصل إلى 60 دقيقة حتى يقوم فمك بإلغاء الحمض من تناول السكر، وخلال تلك الفترة تتعرض أسنانك أيضا لهجوم من تلك الحمض. لذلك من المهم الحد من عدد الهجمات عن طريق تناول الطعام مثل الأطعمة وأيضا المشروبات السكرية فقط. وقد قالت مؤسسة صحة الفم إن تسوس الأسنان يمكن أن يكون مؤلما في بعض الأحيان ويؤدي إلى حشوات أو تيجان أو ترصيع، وإن لم يتم علاج تسوس الأسنان هذا وقبل فوات الأوان فقد يصاب عصب الأسنان بالعدوى، بعدها يموت ويسبب خراج. إن إضافة مستخلص الأناناس إلى بيروكسيد الهيدروجين تؤدي إلى تبييض فعال. قالت الجمعية الأمريكية لطب الأسنان: فمك وأسنانك ولثتك هي أكثر من مجرد أواني للأكل، وهذه الخطوات الضرورية لعملية المضغ والبلع، وتعتبر هي الخطوات الأولى للتم في عملية الهضم. ففمك يعتبر هو نقطة اتصال جسمك الأساسية مع العناصر الغذائية التي تتناولها. لذلك فإن ما تضعه في فمك لا يؤثر فقط على صحتك العامة، بل يؤثر على صحة أسنانك ولثتك. وفي الواقع إذا كانت التغذية لديك سيئة فغالبا ما تظهر العلامات الأولى في فمك. الأناناس مليء بشكل طبيعي بالبروملين، عامل طبيعي مضاد للالتهابات ومنظف. هذه المادة جيدة جدا في التنظيف، لدرجة أن دراسة حديثة أجرتها المجلة الدولية لصحة الأسنان وجدت أنه يمكن إزالة بقع الأسنان بأمان وفعالية. تقول المنظمة هدف إحدى الدراسات التي تقيم تغير اللون في المينا البشرية المبيضة ب3 تركيزات مختلفة من بروكسيد الهيدروجين، والتي تحتوي على مستخلص الأناناس كمادة مضافة في وقتين مختلفين باستخدام مقياس الطيف الضوئي
الانعكاس، ووجدت أن إضافة مستخلص الأناناس مضافا في وقتين مختلفين باستخدام مقياس الطيف الضوئي الانعكاسي، ووجدت أن إضافة المستخلص الأناناس إلى بروكسيد الهيدروجين أدى إلى تبييض فعال ويوصي بالحد من الأكل والشرب بين الوجبات. خبر آخر: ألف مبروك لمصر الكبيرة، مصر العظيمة، مصر التي انتصرت وغلبت وأخذت وانتقمت من السنغال وعادت كرامتها. أول الرفاع من نادي ليفربول الإنجليزي عقب فوز المنتخب مصر على السنغال. نادي ليفربول الإنجليزي وهو المحترف ضمن صفوف الفرعون المصري محمد صلاح قائد المنتخب الوطني قد سلط الضوء، وذلك عقب تألق صلاح في مباراة السنغال والتي انتهت منذ قليل عقب فوز منتخبنا الوطني بهدف واحد، وذلك دون رد، وكان من ضمن منافسات ذهاب الجولة الفاصلة والتي كانت من تصفيات كأس العالم بقطر 2022. رد فعل ليفربول عقب فوز مصر على السنغال، وحيث كتب نادي ليفربول وذلك كان عبر حسابه الرسمي على موقع التواصل الاجتماعي الشهير تويتر، وذلك جاء منذ قليل، كتب أن الملك محمد صلاح يسهم في هدف فوز منتخب مصر وذلك ضد السنغال، وأكمل في مباراة الذهاب وذلك من المرحلة النهائية المؤهلة لكأس العالم بقطر لعام 2022 حلم التأهل لكأس العالم. ويأمل أيضا منتخب مصر في خط بطاقة التأهل وذلك من خلال المباراة المقبلة والتي سوف تقام في العاصمة السنغالية داكار، وستكون يوم الثلاثاء المقبل 29 مارس 2022، وذلك سيكون بعد تعزيز فرص الفراعنة وذلك بالتقدم اليوم، وأيضا سيكون وضع قدما وذلك نحو نهائيات كأس العالم بقطر 2022. الفوز من مصر على السنغال، وقد تغلب منتخب مصر على السنغال وكان بهدف مقابل لا شيء، وذلك حدث في المباراة والتي جمعت بين المنتخبين وكانت في مساء اليوم أمس في ملعب استاد القاهرة، وكانت ضمن ذهاب المرحلة الانتخابية وذلك من التصفيات المؤهلة لبطولة كأس العالم بقطر 2022. وكان أيضا الشوط الأول من مباراة مصر والسنغال والتي أقيمت على استاد القاهرة الدولي قد شهد دفاع هجومي وذلك لمنتخب مصر، وكان ذلك في الدقائق الأولى، وقد أثمر عن هدف مبكر وقد سجله اللاعب الفنان محمد صلاح في الدقيقة رقم 4، وذلك بعدما سدد كرة اصطدمت بعارضة مرمى منتخب السنغال وترتد فورا إلى أحد لاعبي السنغال وتعود وترتدم به لتتهادى إلى داخل شباك أسود الترنجة مباشرة، وبسبب السبب في فوز الفراعنة. ألف مبروك لجميع المصريين، ونتمنى الخير دائما لمصر العزيزة. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ولكم مني كل الحب والتقدير، وسلام الرب يكون معكم، آمين.